السلام عليكم ورحمة الله. معكم الدكتور يوسف. نتكلم اليوم على السعال أو الكحة. الكحة هي عملية رد فعل للجسم من أجل حماية الحلق وتنظيفه من المخاط أو أي جسم غريب عن الجسم قد يدخل عن طريق الجهاز التنفسي، وقد تكون حادة أي تستمر أقل من 3 أسابيع، أو مزمنة تستمر أكثر من 3 أسابيع إلى أشهر. أنواعها تشمل الكحة الجافة بدون بلغم والكحة ببلغم. الكحة الحادة، ما هي الكحة الحادة؟ زي ما قلنا لأقل من 3 أسابيع. الأسباب الكحة الحادة وهي حساسية الصدر أو تحسس الحلق نتيجة غبار أو سيجار شم أو استنشاق سيجارة أو دخان، نزلة البرد، مرض الإنفلونزا والتهاب الصدر. الكحة المزمنة، أسباب الكحة المزمنة: التدخين، التهابات الصدر المزمن، ارتجاع المريء، وعادة في حالة ارتجاع المريء تكون بالليل أو عند الصباح. فشل عضلة القلب بسبب ارتجاع ضغط الأوردة الرئوية بسبب قصور القلب. كذلك من الأسباب حساسية الصدر، التهابات الجيوب الأنفية المزمنة، تليف الرئة سواء كان خلقي نتج عن مع الولادة أو نتيجة كبر السن، وجود ما يسمى بروست نيزل دريب اللي هو وجود زائدة بمؤخرة الأنف، زائدة حمية بمؤخرة الأنف. ومن الأسباب كذلك سرطان الرئة. علاج الكحة أو السعال: أولا يجب استشارة طبيب لوصف أي مضاد حيوي أو علاج ضد الالتهابات، وكذلك لتشخيص المشكلة. وممكن أخذ الآتي في حالة الأعراض البسيطة: الكحة الجافة، استخدام شراب مهدئ للكحة مع عدم إعطائه للأطفال تحت سن 4 سنوات. استخدام شراب طارد للبلغم في حالة الالتهابات المليئة بالبلغم، ولو قل البلغم يمكن استخدام شراب مذيب للبلغم. توجد عدة علاجات طبيعية للبلغم، وهي العسل، الثوم، الزنجبيل، عرق سوس، الزعتر، أوراق الجوافة، والليمون. طبعا الليمون يضاف لمنقوع كل من الزعتر أو عرق السوس أو الزنجبيل والثوم، كما يمكن أن يضاف العسل مع الليمون أو مع العلاجات السائقة. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله.